والله انا بلكي اقابل محمد شياع السوداني يعطيني مكرمة شيء. محمد الرجل الشياع السوداني. الرجل خوش رجل. ايه. دا افكر شلون دا اريد اقابله. ايه. حتى لو فد 5 ملايين يشيل، العب الله والله. 5 ملايين مرة واحدة؟ اي، العب الله، لو قطعه ارض ما قابل بيها والله. هي مال رعاية ما الصدق خلينا نحكي. هسه خلينا. بلكي الله اقابله. إيه؟ اروح للخضراء يسجل لي مقابله. ايه. انا احسن من الباقين. لا طبعا. والله اهم بشر يطر الرجل. زين، هسه نفرض انه رئيس الوزراء محمد شياع السوداني دا يسمعك من خلال برنامج ناصر ناصر قناة السلام عليكم. وترحم له بالخير. ايش راح تقول له؟ اقول له الله يبارك بيك وانتخبك بعدكم. ايه؟ اي والله. زين، ايه، وش تريد من عنده؟ فد 5 ملايين يعطيني العمل، لان اخوتي شهداء وامه متوفيه. شهداء عندك؟ اي. اي، ما عندك تاي راتب من الدولة؟ والله دراجع لي بلكي تطلع لي 100,000. مرة هاي. تعال، هاي مرت اخويا اكلت راتبنا. مرت اخوك؟ اي. ليش اكلت راتب؟ بالموصل ومتزوجه اربع زواج. اربع مرات متزوجة؟ اي والله. مرت اخوك؟ اي والله، كانت هي منفصلة عن اخوك لو بعدها؟ منفصلة وميت. وميت اخوك وهي إيه؟ متزوجة وراها اربعة. اي. زين، اي. متزوجة ويعطوها 1,200,000. زين. عود شوية قطعناه منه وتريد بعد من عندنا. تريد بعد من عندكم؟ اي. ايه؟ والله. هسه انت تريد من 2003 تستلم لحد هذا اليوم. انت شنو اسمك؟ علي انا اسمي. انت اسمك علاوي؟ إي، بلكي اروح اقابل الرئيس الوزراء ينظر حالي، ولو امين بغداد اقابله. امين بغداد؟ اي والله. زين، امين بغداد. نعم الله، شو يطلع من ايده من نعم الله، اي والله.